هل انه المس الكورة دياكيتي ام لا؟ لا، هذه هي عندنا ال zoom باش يبين لنا هل انه فما لمس ام لا. لو كان المسها دياكيتي فانه لا التسلل. المسها باش نقول لك زاد تسلل ولا لا، ما تخدمت من بعد وصار فيها شك. باهي، هنا اعطينا ال zoom، شوف، امشي امشي امشي، نحكي بالدارجه، صارت لحسة في دياكيتي. فما déviation صارت دياكيتي. صارت لحسه. معناتها مست. يكون واضح، فما لمس بسيط، بالتالي يحاسب عليه، وبالتالي نرجع توا، فما تسلل ولا لا؟ مهم جدا، هل انه الجبري متقدم ولا لا؟ donc هنا كان تعطيني التصويره باش تكون قطعيه، شكون ساق شكون؟ هذيك ساق الجبري، هايك واضحه، هي المتقدمة على لحظة اللمس. الصورة ذي تؤكد انه انه اللمس موجود، لحسه، تكونوا واضحين. واضح. بسيط جدا جدا موجود. لكن يحاسب عليه هذاك اللي ادى ال déviation de la balle، كيما وقت حكينا على بيلاتي الكلوب ومستير، ما فما ما مستش، donc ما فماش déviation. donc هنا مهم جدا العامل هذا. donc هنا نشوفوا ساق الجبري هي المقدمه. كان رجع لي الصوره، هاي تقطع كل عمليه، وبالتالي قرار جيد جدا. الحقيقة نحب نذكر هنا غرفة الفار، خاطر الخدمة صعبة جدا، لقطة صعبة صعبة جدا، مشكورين على أنهم خذوها في هذا الوقت وبالسرعة هذيك الكل. لا لا، يخدموها، يعملوا العمل.